بيوت يافا من أجمل بيوت العالم. كل بيت كان بيتفنن كيف يعمل بيته أجمل. الفن المعماري في يافا تشبه بيروت. يافا كانت تضاهي القاهرة في أيام العز. بعد 42 سنة بتفاجئ بمكتوب بيجيني على البيت إنه لازم أخليه أو يشتروه هم، وهذا الإشي كتير صعب. وين واحد يخلي بيته ويروح؟ أو كيف بده يشتري كمان مرة كمان بيت بهذا الجيل؟ هم عمالهم بيحاولوا يبيعوا البيت مع اللي مستأجر البيت، اللي عايش في البيت. سرقوا البيوت، بعدين هدموا البيوت، بعدين أجرونا البيوت، وهلا بدهم يطلعونا بالبيوت. تخيلوا أنكم تعيشون في يافا عام 48، وعقب تهجير ما يعادل 96% من المدينة تم حجز من تبقى منكم في أحد الأحياء وإسكانكم قسراً في بيوته. وبعد 73 عاماً تأتي دولة إسرائيل وتقول سنبيع البيوت لنستثمر بها، هكذا ببساطة. أهلاً بكم في يافا، تعالوا أروي لكم القصة من البداية. عام 48 كانت يافا تضم 2800 مبنى، كل مبنى يضم عدة بيوت هجر أغلب أهلها، والبقية قامت إسرائيل بتجميعهم في حي يدعى العجمي، وفرضت عليهم العيش تحت الحكم العسكري في الحي الذي أطلق اليافيون عليه حينها اسم جيتو عجمي. بعد ما تم تجميع سكان يافا العرب في حي العجمي ووضعهم بداخل جيتو محاصر بأسلاك شائكة، إنه فرضوا على الناس ما تبقى من سكان يافا اللي هم 3900 نسمة، وقعوا على أوراق حتى ما عرفوا يقرأوا هاي الأوراق لأنه لم يجيدوا اللغة العبرية، بأنه هم ليسوا الملاكين لهذه البيوت وإنما هم مستأجر محمي، وهذا كان جزء من المخطط. طبعاً السياسة كانت هي عدم عودة الأهل لأراضيها لبلادها ولبيوتها، فعشان يمنعوا هاي العودة أول إشي عملوه محوا معالم وهدموا بيوت. هلا انتبه إنه حي المنشية لأنه كان أقرب الأحياء لمدينة تل أبيب محوه عن الخارطة. لم يتبقى من حي المنشية سوى هذا المسجد، مسجد حسن بيك. لتتدارك إسرائيل الأمر سنت في 20 من مارس آذار عام 1950 قانون أملاك الغائبين. لكن من هو الغائب بحسب القانون؟ إن كل من هجر أو نزح أو ترك حدود دولة إسرائيل حتى تشرين الثاني عام 1947 خاصة على أثر الحرب يعرف على أنه غائب، وتعتبر كل أملاكه بما فيها الأراضي والبيوت وحسابات البنوك وغيرها بمنزلة أملاك غائبين، تنقل ملكيتها إلى دائرة أراضي إسرائيل ويديرها وصي من قبل الدولة. هذا الوصي يدعى عميدار. مؤخراً وصل ل8 عائلات بيافا مكاتيب اللي بتقول إنه عندكم 30 يوم، بين 30 ل 60 يوم، يا بتشتروا البيت اللي انتوا قاعدين فيه يا إنه البيت بده ينزل لمناقصة. هاي بالحل منيحة. بحالات تانية ناس كانت قاعدة ببيوتها ومرة واحدة لقوا إنه في مسؤولين من شركة عميدار مع مستثمرين يهود اللي جايين يتطلعوا على البيت، والعائلات مش فاهمة إيش بصير. شركة العميدار بتعرف منيح لمين تحديداً هي بتوجه سياستها، وهذه المرة أجت لناس محدودي الدخل ما في عندهم إمكانيات كبيرة وأمهلتهم أيام. إحنا بنتحدث عن مبالغ ضخمة جداً، يعني بيت من الشكل ممكن يوصل 300,000 دولار أو 400,000 دولار. هذه المبالغ طبعاً لو حتى أصحاب البيوت بدها تتوجه للبنوك ما في إمكانية يعطوها لأنهم كبار بالسن. هي بكلمة أو بأخرى انتزاع للحقوق من الناس. يعني أنت في بيتك مش آمن وممكن بليلة أو ضحاها تكون البيت بملك إنسان تعرفوش، مش من هيك. يعني حقوق الناس تترجم لمصاري. اللي بدفع أكثر هو صاحب الحقوق. البيت كان عادة بشكل مستطيل مبني من 4 غرف وصالون، 40% لدائرة أراضي إسرائيل و60% للمستأجر المحمي. حسب قانون الأجار المحمي يتم عرض البيت أولاً على المستأجر
عشان يشتري البيت بيحتاج انه يدفع تقريبا مثلا $500,000. المستاجر المحمي بيقول انا ما بقدر اني اوفر هذا المبلغ حتى انه اتملك البيت، هو بيدفع $150 شهريا. فمباشره بتكون يعني شركه عميدار انها هي يعني اقامت الحجه القانونيه على هذا الشخص، وبتطلع المزاد على العقار. المستثمرين اليهود هم جدا شرسين، يعني ما في عندهم اي مشكله انهم يشتروا البيت وموجود فيه مستأجر محمي، بيلاقوا كل الطرق القانونية يضيقوا عليه المعيشة، يعني خلال الأشياء القانونية مثلا التغيير في العقار، إخلال في نظام الدفعات لفترة قصيرة، يعني فعلى طول بيتم تقديم دعاوى إخلاء. يعني بصفي من مين هيك المستأجر محمي؟ الحقيقة يبدو أنه هو مش عن جد محمي، يعني هو مش عن جد محمي. قبل سنوات أدخل هذا البيت الذي يعود إلى عائلة أبو سرار اليافوية في مناقصة. لم تتمكن العائلة من شراء بيتها، اشترته مستثمرة يهودية قدمت من الأرجنتين وقدمته كهدية لجمعية تعنى في توطين المستوطنين في المدن المختلطة كعكا، حيفا ويافا. السلام عليكم حاج، كيف حالك حبيبي؟ حقيقة ما تبقى في عهدة عميدار حوالي 2000 وحدة سكنية. هناك خطط مبيتة لشركة عميدار لتصفية ما تبقى من مباني للمواطنين العرب وتصفية الوجود العربي ككل، الوجود العربي الفلسطيني في مدينة يافا. واللي أنا شايفه واللي عم بيصير على أرض الواقع إنه في كتير من أهالي يافا عم ترحل على اللد والرملة، أساس باللد والرملة البيوت أرخص هناك. ولكن أنا راح بفكر إنه كمان شوي كمان مش راح نقدر نرحل على اللد وعلى الرملة، راح نرحل برية الوطن. احنا حاسين انه في ترحيل زي ما كان بال 48، بس في فرق اليوم انه الناس واعية مش زي ما كانت بال 48. خاض أهالي يافا نضالاً طويلاً لمنع تهجير 400 عائلة بالطريقة ذاتها عام 2005. إذا إحنا ما حافظناش على أملاكنا، ما حافظناش على أرضنا، على كرامتنا في يافا، فمين بده يحافظ عليها؟ يستمر نضال الأهالي في يافا، لكن هذه المرة ليس لإيقاف المناقصات أو تجميدها، بل لتثبيت حق الناس في بيوتهم، لأن عميدار تعيد الكرة كل بضع سنوات. إحنا بدنا بيوت، ما حدا عمل لنا معروف، والناس اللي قاعدة بالبيوت هاي إلها بتدفع عشرات السنين. أجا الوقت إنه نتملك بيوتنا، ولكن نتملك بيوتنا بسعر معقول. يا عمي على القليلة يعترفوا باللي سرقوه. توجهنا لعميدار بسؤال حول السبب الذي يمنعهم من تسجيل البيوت بأسماء ساكنها، كونهم دفعوا إيجارها لأكثر من 70 عاماً، خاصة وأن عميدار لم تشتري البيوت بل استولت عليها، فلماذا تبقيها في عهدتها؟ وجاء الرد: شركة عميدار تعمل وفقاً لسياسة دائرة أراضي إسرائيل ووفقاً لأحكام القانون وقرار الحكومة الإسرائيلية، والسياسة التي تبعناها في الماضي سارية لغاية اليوم. العقارات تعرض للبيع من خلال مناقصة، مع إعطاء المستأجرين الخيار الأولي لشرائها بخصم كبير، ويرافقهم موظفو هيئة التطوير لمساعدتهم في عملية الشراء. نؤكد أنه عند بيع العقار يحتفظ المستأجرون بحق البقاء والعيش فيه من خلال تعريفهم كمستأجرين محميين. الحل هو بيد مديرية أراضي إسرائيل وحكومة دولة إسرائيل بتعديل القانون المجحف، وأن تعطى هذه البيوت القائمة حالياً بملكية لأصحابها، لأنهم دفعوا أجار حوالي 70 سنة، فبالتالي يحق للساكن بأن يتملك هذا البيت بدون أن يدفع أي قرش، وهذا تستطيع الحكومة أن تفعله في قرار واحد، في كلمة واحدة. باختصار، تريد إسرائيل أن تتحول القضية من وطنية بين أهالي يافا الأصليين وشركة عميدار المتمثلة بالدولة لتغدو حقوقية كأي قضية في المحاكم بين المستثمر الجديد والسكان الأصليين. بكلمات أخرى، تهجير بالتقسيط، لكن يصر أهل المكان هنا أن يافا مش للبيع.